وهذا الشيء اللي غادي يخلي الشركة انها تمسح الاعلان. Mon mari كيصرفقني matin et soir. التلفازه المغربية واللي قتلتنا بكثرة الاعلانات والاشهارات، واللي منهم اشهارات عاديين واشهارات غريبة وفي نفس الوقت غبيه. وفي هذا الفيديو غادي نشوفوا اغرب الاشهارات اللي دازوا في التلفازه المغربيه، وبداية باشهار شركة جيبلي. الصراحة هذا الاشهار غادي يلقى اعجاب بزاف عند المغاربه، حيث انه كان في الفيديو مراة دارت اغنية بالرفيسه، والفيديو كليب هو الوصفة. يا زيت العود وزعفران حرة، كلشي بدا يشهي، يا حطوا كلشي فوق العافية حتى ينضج، ما تنساوش تفوروها، زيدوا البصلة وراس الحانوت وعاوتاني فوروها، عطوها وسقيوها بالدجاج والعدس وكلوها وبصحتكم العيال. وهذا الاشهار كيتصنف من احمق الاشهارات اللي دازوا في الدوزيام في ديك l'époque ديال 2001 2003. ولكن من بعد هذا الاشهار غادي تنال شركة جيبلي واحد الشهرة اللي كبيره، وهنا غادي تقرر الشركة ديال جيبلي تاخذ هذا الاشهار كمسار ليها العالميه، وغادي تعاود نفس الاشهار اللي كان حمق ديال بصح، ولكن هذه المرة بالحوت. مقرونة الشعرية الصينية، calamar، champignons، ملحة، الابزار والثوم، هريسة، معلقة صغيرة les huîtres ومعلقة ديال الصوجا، زيدوهم جبلاو ملي طيب عرضوه عليا. تبارك الله عليكم. اشهار شركة فالنسيا. كما كتعرفوا، اي شركة ملي كتبغي دير اشهار للمنتوج ديالها كتحاول تبين الاعلان في اجواء اللي زوينة وبواحد الجودة اللي عاليه، وطبعا شركة فالنسيا غادي دير العكس. واول شوفه غادي تشوفها في الاعلان غادي تحس بال cringe بلاصة ال qualité. Mon mari كيعرف un haut responsable qui lui a garanti que la qualité Valencia عمرها ما غتبدل. في الاول je suis restée sceptique, mais نهار بعد نهار j'ai trouvé que c'était vrai. C'est même écrit sur le pack. Donc, c'est vrai. ومعمرها ما غتبدل. Sûr. فالنسيا. والله حتى اخر حاجة غادي تفكر فيها انك تشري هذا العصير. وبطبيعة الحال الاعلان فاش خرج غادي يتعرض لواحد الهجوم اللي كبير وانتقادات، وهذا الشيء اللي غادي يخلي الشركة انها تمسح الاعلان. Mon mari كيصرفقني matin et soir. اشهار ديال التيد. اشهار ديال التيد هو واحد من اقدم الاشهارات اللي دازوا في التلفازه المغربيه. البداية ديالها كانت تقريبا سنة 1946، يعني 78 عام دابا، وهذا واحد من اغرب الاشهارات اللي كانت دارت. هاكي شربي المثلث. انا هاد العجينة ما عجبتنيش. دابا المربع. هاد العجينة مزيانه. نشوفوا الدائره. هاد العجينة مزيانه. وندوزو للاشهار الثاني اللي كيبان غريب اكثر من هذا الاشهار. اصبح الخير لاله. صباح الخير لاله. واش كتستعملي التيد؟ لا. جربي هاد التركيبة الجديدة لا ديال أختي، التيد 15 يوم. لا اختي، واخا نهار. في البداية كما كتشوفوا غادي يتلاقاو مع واحد المراة اللي من الاول وهي معكسه معاهم. المهم من بعد ما غادي يساليو ال one vs one ديالهم، المراة غادي تدور عينيها شوية وغادي تبان ليها الكاميرا. صافي، هنا ما غاديش تزيد تفكر بزاف وغادي تغير الراي ديالها في البلاصه. الحق ديالي وانا غنصبر فيه ديما. غتجربيها. واخا ندير نجربو على وجهك انت، غندير ما نخسرش فيك. زيدان كاع اللي دام ياك شتي الزيت وكلشي من الاول تخلع. ها هي ما تتكشفاش ليا، ها هي تشوفي النظافة ديالتها كي دايره. وملي صبنت هاد التركيبة الجديدة عجباتني، نقزوا الجيران ديالي قالوا لي زوين هاد التيت. واللي هربني انا في هذا الاشهار انه دغيا نكرف التيد ديالها فاش شفت واحد جديد. هذا القديم. لا اختي، واخا تعطيه فابور، هذا انا اللي عطيتوني الجديد هو اللي غنصبن. اشهار سيمولايف. ملي دار سيمولايف هذا الفيديو كاعلان باش يبروموتي الدور اللي كان غادي يدير في l'e-commerce، يعني يدي الدراري لتايلاند بحال كما دار مع برقل وفرعون. الا كنتي كتموت تندم على حاجة وحده ما درتيهاش في حياتك، هي انك ما درتيش ال e-commerce. الاعلان اللي حاول يربط فيه الموت ب l'e-commerce، وفي الاخر طلع اغبى اعلان داز في الويب المغربي، واللي بطبيعة الحال ما دازش في التلفازه بل داز في السوشيال ميديا ولقى هجوم كبير من عند ال public والمؤثرين. المهم الصيانز حتى لهنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.